سلالة الابيض الازرق البلجيكي. لا كتجتر مع راسها، ما كايناش في العالم. هي هادشي هنايا منتوجات ديال العسل، تحطها تجيبها عندك للدار تبقى تلعب معاها. السلام عليكم la famille. اليوم من قلب مدينة مكناس غادي نخرجوا ونبعدوا شوية على المأكولات الشارع. علاش؟ حيت كاين المعرض الفلاحي ديال مكناس. يلا خليكم معايا باش تشوفوا احسن الاغنام، احسن تقنيات ديال الفلاحه، les stands، اللعيبة داكشي حربان ديال بصح الخوت. خليكم معايا بعد هذا ال intro هذا. يلا عرفتي مع الدخلة وكتشوف هاد الخيرات، تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. عرفت هادي اين انواع. خصني ندور من جهة l'écran باش نشوف. هاي منطقة سيدي قاسم ديال من؟ ديال العزيز بن عاشر. صراحة ما كنفهمش انا في هادشي، ماشي ال domaine ديالي. دابا غادي نقلب على شي واحد اللي غادي يشرح لنا انواع وشنو الفرق بين كل نوع. لا كتجتر مع راسها، ما كايناش في العالم. هاي من مراكش، عجلة حاملة ديال السكون مصطفى، تبارك الله عليك. موبليار هذاك النوع اللي شفنا قبيلة، هذاك النوع موبليار. هذا النوع هذا كيتسمى الهولشتاين. راه ما كنعرفهمش اخوت، راه قريتها في لاكر. راه الواحد شوية يجتهد باش نوصل لكم المعلومة كما هي. ودابا غادي نمشيو باش نشوفوا العجول. وشحال كتبقى هاد الهولشتاين اخويا؟ شحال الثمن؟ ها 4 المليون والفوق. تبارك الله. هادي نيت تبارك الله. ها هي الاخرى هي جاية داخله. تبارك الله تبارك الله. هنا فين كيبريباريو هاد البقيرات باش كيدخلوا الحلبة. يلاه ندخلوا ليها. ربي ينصروا الانطلاقة ديالو ديال هذه الاستراتيجية الاولى 2800 ديال جيل المخطط الاخضر اللي نساها العمر ديالو سنة 2020، واللي عطتنا واحد الارضية مهمة ديال التنظيمات المهنية، واسسنا بفضل الله. هذه هي الحلبة، هنا فين كيعرضوا المواشي ديالهم والبقر وهذاك. شوف نشوف شكون اللي غادي يربح. هنا ملي كيخرج احسن تحس يعني احسن بقرة ولا احسن جل ولا احسن ثور. ودابا هذا هو الوقت ديال، ما غادي نقول لكم والو، ولكن غادي ندور الكاميرا وغادي تشوفوا معايا شنو كاين. ها هما، ها هما، هاي تبارك الله تبارك الله. عرفتي فاش كيوقف كيولي كبر مني في الطور. اين سلالة هذا اخويا؟ ابيض الازرق البلجيكي. سميتو ابيض الازرق البلجيكي. الابيض الازرق البلجيكي. تبارك الله تبارك. بحال هذا اخويا شحال كيكون داير في الثمن؟ نقول لي هو السلالة الابيض الازرق البلجيكي. هذا خاصك تقول لي السي الخلوي المصطفى من ولاد صالح. تبارك الله تبارك الله تبارك. هادشي كامل ديالو. لا هذا خو الخلوي محمد هو ديالو هذا. تبارك الله. شيخ خوش راه قلت لكم راه كبر مني في الطوز، انا راه فيا متر وثمانين. شو تبارك الله. واليمين ديال الخلوي ابراهيم، الخلوي ابراهيم خيتاون، بغا يكونوا هادو عائلة الخلوي. وتبارك الله تبارك الله تبارك الله. لا خويا غنبقى نقول لها تبارك الله، انا ما غنزيد حتى شي حاجة. ما شاء الله. هذا شاروليز، هذا سلالة الشاروليز. تبارك. ولكن ضروري غادي نقلب، ضروري نشوف شي واحد اللي يعطينا هاد المعلومات هادو ويجاوبنا على الاسئلة ديالنا. حيت هادشي راه تبارك الله. شو ها وراي، ها هو، ها شو ها وراي قداش. واحد اون نوم. هاي ابراهيم، ابراهيمي هذا الدجاج. الله يسمعني تيقتلوني بالله، ولكن تبارك الله الصراحه. وهذا هو اللي كاين، الابيض الازرق البلجيكي. كنت سولت واحد الاخ قال لي بان هادو كيبداو تقريبا من 14 مليون وانت طالع فوق. دابا غنمشيو من العالم ديال الابقار الى عالم الاكباش، وهنايا هيت اخر عاوتاني، وقدامي هاد السلالة هادي ما عرفت اين هي، ما عرفتش سميتها. انا غادي نوريكم دابا، بقاو معايا. هذه هي السلالة اللي قلت لكم، سلالة مرينوس précoce. ماشي اسباني هادو، فرنسي. شو داك la cerise هو. تبارك الله. هذا سلالة البرشا كيديو لسيدي علوي. استغفر الله، تقرب مني. العمراني بالعيد. هذا ديال العمراني بالعيد، سلالة تيمحضيت. ايش فاشي جا شي كي كيدير. بارك الله. وشنو بان لك في هذا المعرض هذا؟ معرض زوين. ياك؟ آه مزيان. والسلاله، بالنسبة للسلاله ديالكم اللي هي السرديات؟ السردية، جاي السردية من قلعة السراغ. من قلعه السراغ. هو هذا تبارك الله. قلتي لي اللي قلتي لي رباعي. رباعي هو. ياك؟ تبارك الله. رباعي. قول لي اخويا، بالنسبة اللي بغى الاحفاد ديالو ولا بغى هو؟ هي كاينين خوتو. خوتو كاينين، وبحال هو مازلنا ما يتباعش، حتى كيعودوا بناتو عاد كنبيعوه. علاش بالضرورة البنات باش يدخلوا؟ بناتو باش ما يتلقوش معاه. ياك؟ دوكا كاينين خوتو نبيعوهم، كاينين موجودين، الخير موجود. قول لي النمرة ديالك الا بغى شافها شي واحد. اي مرحبا، 06 78 44 45 78. السمية؟ عفيفي احمد. عفيفي. الشاشة. صافي، انا غادي ناخذ نصور. مرحبا، اللي بغى شي إيه حاجة. صافي، شاف شي واحد هو اللي بغى هاد السلالة ديال هاد السيد هذا يتواصل. مرحبا. حوليات هما تبارك الله، السرديات كاينين. وهذا البني زين تبارك الله عليه، الله يسخر لي الامور. دابا انت اللي غتبدا المسابقة ديال العتاد. ولفاك. السلام عليكم، بخير؟ باغي تدوي معايا؟ دوي معايا، يلاه دوي معايا يلاه. ودابا غادي نمشيو نشوفو الجمال. هنا تبارك الله، وما جاش الله سبحانه وتعالى وقال فلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. ما عرفتش واش مين اللي نمره جوج في وجهه. في وجهه هادي بانت لي انا. هي ولدها. هادي حتى هي ناقة، حتى هي والد. هما الخيل. شنو سميتو؟ شنو سميتو؟ فرابي. فرابي. تبارك الله. فرابي. دابا غندخل دابا سلالة الكلاب. شوفوا تبارك الله، شو هاد الشيواوا هذا. اللي كيعرفوا السمية ديالهم في الكومونتيرات يقول لنا الخوت. ها هو، شوفوا هذا، كنت باغي نقول لها بش بش بش. زوينه، ما تبقى تلعب معايا عليها، تحطها تجيبها عندك للدار تبقى تلعب معاها. اش كيدير؟ واه، هما الوليدات. كل سلالة عندها منطقة فين تنتشر وفين عندنا الحق نديروا فيها تحسين النسل. اذا هذا الماعز في هذا، خصوصا هذه السلالة السوداء هي الاكثر انتشارا وهي اللي كاينه في عده مناطق. الا بغينا نسميو المناطق اللي كاينين السي سعيد انا ودابا غادي نوريكم السلالة ديال الجدع. ودابا سالينا الجولة الاولى ديالنا مع الحيوانات، غناخذ واحد ال pause café، نشرب شي قهيوه ولا شي حاجه، حتى الصوت ديالي تا هو مشى، مع ضربني البرد الصباح بحيت. دابا خوتي دخلت واحد stand عامرة بالمعلومات على الطيور. شوف هذا النسر كيفاش كيصيد هنايا، هذا العقاب واقيلا سميتو، كيفاش كيصيد ب slow motion. وهذه كاميرا تبارك الله اللي شدات هادشي كامل. شوف كيديروا افلام وثائقية وكيكون هنايا بنادم، والناس اللي باغا تتفرج راه كتفرج gratuit فابور. زعما هاد stand هذا والله الا شبعان معلومات. اللي جا هنايا واخا بالفرنسيه راه تقدر تصور، دير ChatGPT يترجم لك كلشي من الاول حتى الاخر ويعطيك كلشي. لا ما يستحق الزيارة هاد les stands هذا. ها هو شي دا الطيور وهداكشي، هاد السيد كيصور باش يقطعو. باش كنقول لكم les stands راه بحال هكا، شفتوهم؟ ها انتم شوفوا قداش كبير. دابا انا كنتواجد هنا، ها يلاه دزت من هنايا. دابا انا كنت كنصور لكم هنا، غندير نجي وغادي نجي باش غندخل هاد stand هذا باش نمشي نصور لكم شي لاخر. يلا خليكم معايا. هذا راه كاين المسجد اللي باغي يصلي. شوفوا من هنا كيفاش كيبان. وصلت ليه حتى خرج لي الله الدونو. شوف تبارك الله راه كبير. هما هنايا اللي باغي يرتاح، كاين هاد l'espace كيرتاحوا فيه الناس و les familles. كاين هذيك كافي واخا عندهم داكشي غالي شويه. ودابا انا دخلت stand ديال الجهات، غنقمر وغادي ندير شي جهة ولا جوج اللي غادي ندخلوا ليها، واخا الجو غائم ولكن كاين الزمر في مكناس. وشو حتى التنفس ديالي حتى هو تبدل مع مولف الجو ديال كازا. فاش جيت هنايا راه كنحس شوية الحكة في نيفي وداك الشيء، climat sec كتاثر فيا بزاف. اسمع لي. هما يعني شوف شحال دابا ال produit تا هو راه جاي دابا من هاد الجهة هاد. شوف كاع ال produit ات اللي كتشوفوا راه كيتصنعوا، واخا كيتليفراو من كازا، ولكن راه هنايا كاين فين كيتصنع، يعني المصنع ديالهم كيكون هنا. هنايا الشريحة دابا، هذه هي الشريحة ديال مكناس، كتكون بحال هكا ولا ديال فاس. المهم ديال هاد الجهة هاد. هنايا الزيتون حتى هو. ودابا غادي ندخل لجهة سوس ماسة. شوف تبارك الله الخضرة ديال اكادير كيفاش دايرة. تبارك الله المغرب بلادنا زينة وحق الله. دابا هادو راهم هاد الخضرة هاد، راه هادشي راه ال pur اللي كاين ديال اللي غيكون في جهة اكادير، فهمتي، جهة سوس ماسة. وهذا هنايا الزعفران، الزعفران تالوين. وهنا جهة مراكش اسفي كيمتازوا بأول حاجة اللي ضرباتني هي الطنجية وهاد المنون، الماندارين، عندهم التفاح حتى هو الحار. هنايا هاد اللعيبات هادو، البان، شركة البان حتى هي راه كاينة، والراعي حتى هي راه كاينة دابا في مراكش ولا في اسفي، يعني ما حاطينهم هنا يعني انه منتوجات ديالهم. وهنايا هذاك الشيء اللي زيت العود والعسل والتوشيات. وهنا كان واحد السيد كيعمر اتاي ولكن دابا مشى. وهادو هما اقدم هريات في المغرب، حيت المعرض راه جا ملاصق مع هذا مع هري الصوين. ها هو المعرض الفلاح، الناس باركه كتستمتع بهذا المنظر وهذا السهريج هذا. حتى هو بحال المتنفس كاين هنايا في مكناس، كيجيو ليه الناس. دابا 4:30 مع 4:45، عييت بزاف من الصباح وانا كندور. غدا ان شاء الله نكملوا الجولة ديالنا. السلام عليكم la famille. اليوم نهار جديد، غادي نكملوا الجولة ديالنا في هذا المعرض هذا اللي كبير بزاف، وغادي تكون البداية من المنتوجات المجاليه اللي هي العسل. نشوفوا الانواع ديال العسل الحور، الزعفران، املو، فهمتيني، والمنتوجات ديال كلها تعاونية. يلا على بركة الله، خليكم معنا. كيف كتشاهدوا معايا هذه هي الدخلة ديال ال stand، وهنايا ها هما التعاونيات، كل تعاونية راه غيبان لك الاسم ديالها، كل وحده وشنو كتصايب. كيف ما كتشوفوا التعاونية اللي راه مختصة في الزيوت وفي les produits cosmétiques، وهذه تعاونية الاصيل اوركان جهة كلميم وهاد نوع، هما الاختصاص ديالهم املو، الزيت اركان، هذاك الشيء راه زوين. وكل حاجة حاطين ليها هنا ال descriptif ديالها، يعني معلومات. ها هو هنا الغسول ديال الوجه، هذاك الشيء طبيعي اخويا 100%، ياك. ها هما راه عندهم حتى هذاك الشيء اللي ها هما، هذه هي التعاونية ديالهم. وهذه تعاونية ديال النسوية، ضروري خصهم نعاونوا النساء. جات بنا خنافة، هذا الزعفران الحار. نتوما اختصاص ديالكم وقيلا الاعشاب، ياك؟ اعشاب والزعفران. وهذه هي la carte visite ديالهم، نحتاج منهم شي حاجة. وهذه تعاونية افوركي ايت با عمران جهة هي كلميم وهاد نون. هي هادشي هنايا منتوجات ديال العسل، العسل بجميع انواع ديالو، عندهم حتى هو حتى الزيت. هما كاع les produits ديالهم راه كاينين هنايا. ها هو. ها هي تعاونية إفولكي أيت با عمران، ها هو التليفون ديالهم، الايميل ديالهم، حتى la page ديالهم. اللي احتاج شي حاجة راه كونتاكتيهم. راه كديروا livraison ياك في المغرب كامل؟ ها حتى على برا. احنا اليوم ضمن فعاليات الملتقى الدولي للفلاحه بمكناس، يعني هو واجهه فلاحيه، يعني كيجيو لها الناس من جميع المناطق المغرب، جميع الجهات، الشمال، الجنوب. احنا كنمثلوا جهات كلميم وادنون، بالضبط اقليم سيدي افني. اقليم سيدي افني معروف الانتاج الدغموس والفرنان، وكاين منتوجات، يعني كاين انتاج يعني اللي كيكونوا موسمي بحال انتاج العسل ديال الاعشاب. على هاد الوقيته يعني مازال ما كاين الانتاج ديالو، ولكن يعني غيكون من هنا لقدام. يعني بالنسبة للمعارض يعني كنشاركوا، يعني فات لينا، يعني درنا شاركنا على حساب الصعيد الوطني وعلى الصعيد الدولي، المعرض الدولي ديال فاسمو في ابو ظبي. شو ولفنا ماشي مشكل. يا بيبي تيري بوبي. مس بوكي. وكيف ما كتشاهدوا اخوتي، ها هي la carte visite ديالهم، واللي احتاج شي حاجة كيف ما ديما ها هما، ها هي ال page انستغرام ديالهم، فيسبوك، تواصلوا معاهم راه يوصلكم كلشي حتى لعندكم. ودابا اخوتي غادي نعاودوا نرجعوا للبلاصه ديال الحيوانات، وباش هذه ان شاء الله غتكون هي الخاتمه. وهذه النعامه، شوفوا النعامه، شوف شوف شوف، شوف ما شاء الله، شوف شوف شوف، شوفوا معايا تبارك الله، هذه البقرة ديال الهولشتاين. ماشي. البلاصة المختصة بالحيوانات وبالبقار وهذاك الشيء، بياعة وشراية كيجيو كيتولاو كيشوفوا كياخذوا معلومات، وكل واحد كيدي النصيب ديالو. واحد النقطة اللي بغيت نقولها لكم اخوتي كاع المتابعين ديالنا، واخا قلال ان شاء الله اللي غادي يوليو كثار، وهي اننا حنا في هاد la chaîne هادي ما مقتصرينش فقط على ال vlog، على street food ولا على الماكلة ولا داكشي. شفتونا هنايا في الصيام دابا ما صورتش كاع الماكله، بقدر ما صورت شنو كاين. راه حنايا دائما في تطور، وان شاء الله كنواعدكم غادي يكون واحد documentaire خطير نهار نوصلوا ان شاء الله ل 10000 abonnés. ان شاء الله كنواعدكم انه غادي يكونوا وثائقيات يعني اللي غتستمتعوا بهم ومعلومات اللي بزاف. غنبداو تقريبا غير في هنا بالمغرب، وان شاء الله الا كتب الله وكانت شوية المساعدة ديالكم غادي نديروهم حتى خارج المغرب. خاصنا فقط حاجة واحدة اللي هي ال support ديالكم، وان شاء الله هذا المحتوى هذا راه غادي كنطوروا فيه. يلا ما نطولش عليكم، مع السلامه.